What's up دراري، السلام عليكم. نهار جديد، الحمد لله. المهم اليوم قمشت والحمد لله. غنمشي نضرب واحد الدويره، واخا ما عرفناش فين غنمشيو. معايا قال شكون معايا؟ صلاح، تفضل. الدراري، السلام عليكم. بقاو كديروا في اللايكات اللايكات، عيطوا على حبابكم يديروا اللايكات، بارطاجيو هاد الفيديو. بغيتكم تفرقعوا لي هاد الفيديو ب les likes. المهم الدراري، ما عرفنا كاع فين غاديين، غنمشيو ان شاء الله نضربوا دويره. السلام عليكم. تلاقيت مع الدري، تبارك الله، تا هو من المتابعين ديالي. جوهر. كنقول الدراري كيفاش لينا. تبارك الله عليكم. هاد الدريري ولد مدينة اسفي جوهر، من ذوي احتياجات خاصة. تبارك الله عليه، كيدير شي حوايج اللي ما كيقدرش او اي واحد يديرهم. كنطلب من les fans انهم يشجعوه ويبارطاجيو هاد ال vlog 16، ياك؟ نتمنى ليه ان شاء الله التوفيق، وتبارك الله عليه في مدينة اسفي. غادي. Rolling, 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 rolling. السلام عليكم الدراري، حنا وصلنا للطاجين. كما كشفتوا الجو واعر اليوم. معايا خويا صلاح، ما كيدير دابا؟ واش كدير اخويا صلاح؟ كنصور اخويا، كنصور. المهم خوت، نمشيو بيرو عربي ان شاء الله. طاجين واعر، بلايصه زوينه، الحمد لله، الجو رائع، شيشه. الصيف قرب، بقى 3 شهور. ان شاء الله غنديروا فيديوهات واعرين. يلا peace. السلام عليكم الدراري، حنا دخلنا دابا بيرو عرب المسمى بالمتحف الخزف. المهم هذه اقدم شجرة عقلت ولا كنت درت لها واحد الفيديو في ال vlog الثالث. هي انا نصور لكم بالتدقيق هذه المرة. يلا بقاو مع الفيديو. Much to me, yeah. يا حاجتي بقريني، يا طريق وديني، يا ذو الخير يا قيدي. السلام عليكم. السلام، كي داير؟ خير، بخير. غبرت علينا. حنا جينا وبنا نصوروا معاك عاوتاني. مرحبا. قابل بكم. قابل تصور مرحبا معنا. بك ودي الجوهر. الله يبارك فيك. المهم الى عقلتوا على هذا السيد اللي كنا صورنا معاه ال vlog الثالث. يا غبية وما يقوم حد الدنيا أكون يا وعلم وتالخير كتاب لما يكون ناس يا سيدي. أنا مشيت العناد يا غالية، يا ذو الخير قويتوني. الحج فاتي فلو ومن بلا منية وما يدوم حد الدنيا أكون يا وعلم. المهم خوتي، كما شفتوا. هذا هو اسفي وفي مواهب، وننصحكم تجوا وتزوروا مدينة اسفي، تصوروا فيديوهات ولقطات. المهم ننصحكم تجوا تزوروا مدينة اسفي، مدينة جميلة وفيها مناظر بزاف. بغيت نوريكم هذا الفن، وريهم. وما يدوم حبيتني أكون وعنب وكان خيل عرفتنا أما يكون ناس يا سيدي. العذاب العذاب يا كذابي. That's all you have to do. That's all you have to do. الشهبة خواتك. المهم دخلنا البلاصة اللي ورا لينا الدري، ما عرفناش فين كانت، فين واعر كان جا ايوب العقيل. درتيهم كاميرا، شكرا سيرتي لي الناس. اجي اجي عندي، اجي عندي الكاميرا، اجي اجي. كنقول لي بقاش تبعدي عليا، راه غندعيك. مرحبا بكم في هذا المحل. Place, huh? I do videos on YouTube. I do vlogs. YouTube? Vlogs, yes. Do video. Yeah. Say hello to my friends. That is really beautiful. Welcome. Really. Yes. Thanks a lot, huh? Okay. Welcome, welcome. Bye. Bye. المهم خود كما شفتوا درنا جولة رائعة مدينة اسفي. أول مرة نجي لهذا المكان، مكان رائع جدا. معايا خويا صلاح تا هو، ما تنساوش خويا صلاح تا هو تابوناو عنده، غتخلص نديرو في ال description ان شاء الله. يلا السلام عليكم، نهاية ال vlog.